تعالوا بقى نشوف الحواوشي بتاعنا، الكريب بتاعنا اللي عملناه بالرقاق، ولفات الجلاش اللي عملناها بالرقاق، لفات شوفوا طريه من جوه، واللحمه مستويه واخر حلاوه ما فيهاش اي غلطه. شوفوا بالمنظر الجميل والطعم حكايه، جربوه حلو بجد. نشوفوا بقى زماننا اللي صورناه لكم كده، حطيناه بنفس المنظر اهو، اللحمه مستويه وجبنه سايحه وشكله تحفه وطعمه خطير. عملنا الصينيه ديت اللي هي باللحمه بس. شوفوا الرقات بتاعتها مستويه وعامله ازاي، اللهم صل على النبي، جميله بجد. شايفين المنظر اهو، اللحمه مستويه والريحه بقى طالعه بتاع الحواوشي، مفيش بعد كده. بألف هنا وصحه. وتجارب يا جماعه، بدائل لرقاق العيد اللي احنا بنعمله على طول، وفعلا حاجات حلوه، وجربوها واعملوها. كل عام وانتم طيبين، ويا رب ما تنسوا تيتا وتعملوا. لو الفيديو عجبكم اعملوا شيروه، وشكرا لكم جميعا. ونصلي على النبي ونقول هنعمل خلطه. عملنا ايه؟ عملنا خلطة الحواوشي عبارة عن ايه؟ 1 كيلو من اللحم، حطينا عليه بصلة، فلفل، بتاع ده بهارات، حطينا عليه جزرية صغيرة كده. حطينا بقى بيضة دلوقتي. الخلطة دي معمولة وسبناها عم عملنا الرقاق. والرقاق يا جماعة اتفرجوا على الفيديو بجد، هيبهركم بجد، في كل حاجات تكات حلوة قوي، وتساعد على السرعة وتخليكي تعملي رقاق حلو في البيت وما تشتريش. وكده هنعمل من الرقاق الطري اللي عملناه من الرقاق الناشف خلطة حلوة. تعالوا نشوف هنعمل ايه. ده ربع كيلو لحمه، هنشوف هنعمل من الربع كيلو لحمه ده عباره عن ايه. الرق الطري بتاعي الجميل، اللهم صل على النبي. خدنا الرق الطري ده اللي كل اللي عملناه خدناه من الرق الناشف وطرناه ما خليناش نشف. وتعالوا نشوف هنعمل منه ايه بقى. شوف الرق جميل وخفيف وعامل ازاي، تعمل اللي تيتا عاملاه. لو الفيديو نفع مع الفيديو هحطه لكم، ما نفعش مع الفيديو خلي الناشف الاحمر قوي ده جوه. هعمل ايه؟ هخليه لوحده واحطه لكم ورا الفيديو. ماشي يا اصدقائنا. وهفرد اللحمه دي على الرقاق الطري بتاعنا، طريقه الحواوشي. اللحمه دي معموله زي طريقه الحواوشي، تنفع بقى في الاعياد في العيد تغيير من الرقاق. بس انا هعمل لكم صينيه الرقاق بتاعت ده اللي ما فيش اتنين يختلفوا عليها، لا اطعم ولا اجمل منها، بجد حاجه فاخر من الاخر. تاكلوا صينيه الرقاق من ايد تيتا وتقولي اشكرك يا تيتا، ربنا يجازيكم كل خير ويقدركم ويعينكم جميعا. احنا بنعملها رقيقه قوي يا جماعه عشان تبقى الطبقه مش تخينه، دهن خفيف كده. وبنعملها كده، بنمسك الرقاقه ديت نبرمها على بعضيها كده زي السلمون، بالصلاه على النبي. شفتوا المنظر ده؟ ونجيب السكينه ونقطعها قطع كده. شفتوا الرقاقه عشان ملفوفه ومعجونه عجين حلو ومش مفروله كده وتقوم مقطوعه ومهريه. شوفوا المنظر. وهرصها في الصينيه، لو وقفتها زي سلمون كده هتبقى، بس الرقاقه بتاعتي رقيقه فانا هنيمها بقى كده. شوفوا من جوه هتبقى طبقات وشكلها هتبقى حلوه قوي اهو. وهنحط الصغير وكله، مش هنرمي حاجه ولا هنشيل حاجه، كله يتحط اهو. وهعمله بالطريقه ديت وخلاص على كده. رايكم؟ واقول لك على طريقه تانية ممكن تعمليها. شفتوا الرقاق يا جماعه وجمال الرقاق؟ شايفين الرقاق وجمال الرقاق؟ الله اكبر، الله اكبر، شويه رقاق تحفه تحفه. انا كنت عامله لكم السنه اللي فاتت وحاطه لكم فيه ايه بقى؟ قولي لي كنت حاطه لكم فيه ايه؟ كنت عامله منه رقاق فطير مشلتت، عاملاها فطيره مشلتته من نفس الرقاق، عجينه الرقاق. وكنت عامله منه مفروكه اللي هي بالزبده والفلفل الاسود، تاكليها كده عامله زي الكسكسي، حاجه حلوه قوي. وتيتا بتحب تغير لكم وتبدع لكم حاجات جديده وجميله. والفيديو ده شكله هينزل لوحده عشان تيتا هتطور لكم فيه وهتحب تبدع لكم فيه. ايه رايكم؟ هيبقى افضل يعني. شفتوا الطبقات بتاعتنا دي؟ وممكن بقى نعمل دي زي ايه؟ زي الكريب. الرخامه بتاعتي يا جماعه دي بنضفها يعني اكنها طبق صيني، محدش يقول يعني ان الرخامه بتبقى مش نظيفه ولا حاجه. وهنقصها من هنا كده، وهنروح مطبقين التانية دي كده اهو، وجايبينها تاني كده اهو. اقول لكم تاني ايه، خليها كده كله بيشتغل وبيمشي. نروح جايين كده اهو، وهنعملها ايه؟ كريبايه. ايه رايكم؟ ممكن ترش فيها كمان شويه جبنه موتزاريلا، حبه جبن، وتعمليها كده وبس.
ده طريقه والتانيه طريقه، واخلص على كده. عملنا بقى ايه، حطينا عليها جبنه كمان، ميكس جبن كده، وهنطبقها ونعملها كريبات. عملنا 2 كده وواحده من غير جبن، وهنعملها كريب ونسويها على ظهر البوتاجاز بسهوله خالص. وهنسوي دي كمان على ظهر البوتاجاز، كنا ممكن نحطها في الفرن بس مش مستاهلين، هنحطهم بقى كده. ونبقى كده عملنا احلى كريب واحلى وصفه. ممكن تبقى ديت حاجه كده تتاكل ما شاء الله حلوه كده، يعني دي بدايل لصواني المكرونه بتاعي، صواني الرقاق يا جماعه معلش. تعالوا بقى ندهنها ايه، سمنه كده. ديت البيضه ديت انا حطيت فيها جبنه بس، عملتها بالجبن دي. وهندينا سمنه وعلى ظهر البوتاجاز ونحط لها النار ونحطها. لو انت عايزه تحطها في الفرن هتحطها وتطلع جميله جدا. لما تحمر من الناحيه دي هنقلبها على الناحيه دي وخلاص. الكريب بقى يا دوبك هنبل الطاسه بس بالفرشه كده سمنه ونحطه يتحمر برده وهيستوي يبقى زي الفل. ده وده، ايه رايكم في الجمال ده؟ وتغيير بديل الرقاق، او عايزه تعملي حاجه سريعه. دهنا برده الطاسه كده بالسمنه بس، وهنحطها فيها ونهدي النار وعليه. احنا مرققين اللحمه ليه؟ عشان تستوي، مش متقلين اللحمه عشان تستوي. هنحطناه هنغطيه بالغطا كده لحد ما ايه، ما يحمر نقلبه وعلى نار هاديه براحته. ونفس الموضوع مع الصينيه، هنغطيها هي كده. قلبناها ولسه هنقلبها تاني على نفس الاتجاه، وبرده هنقلب معانا ده اللحمه كده بنقلب والنار هاديه جدا. ونقلب وبس. على كده هتعملي حاجه سهله وسريعه وبسيطه جدا. شوفوا بقى، بقلب فيها ناحيتين عشان محدش يقول ممكن تبقى اللحمه نيه، لحد ما احس وافتح اللقمه من جوه واعرف ان اللحمه بتاعتنا استوت نهائي. تعالوا نشوف التانية. طبعا نارها هاديه خلاص ازاي، وبنشتغل برضه بنفس النظام. شايفين اللقمه من البصل عملت ازاي، ولا عاد فيها حاجه نيه. احنا بنسوي الحواوشي على البوتاجاز من فوق، ودي كمان رقيقه عن العيش. وخلصت على كده بقى. وايه اقول لكم عملت ايه كمان عشان اتاكد ان هي احمرت. شوفوا قلبتها نصين وفتحتها وقلبتها على الجنب التاني عشان اتاكد ان لحمتي استوت وهتبقى حلوه وجميله ولذيذه. كده عملنا الحواوشي بالرقاق بديل رقاق العيد. ايه رايكم فيه؟ بس هنعمل برضو رقاق العيد معاكم